مرحبا وكيف من اهله دعاير اشقر من سوق صنعة من تقينه عند عبد الله سعدنا والبشاير ولده هادي بن حماد في السمينة شرعت ورحمة الله وبركاته. من حفل زواج أخينا عبد الله بن هادي الجريدي نقول مرحبا ومسهلا بالجميع. نبدأ فقرات الحفل بأبيات مهداة من الشاعر ناصر بن هادي الصافية، فليتفضل مشكورا. يا بيوت الشعر هلي علي من الجديد، في لزوم أهل الوفا بشريني بسعدي، وفيه بيت قيل قبلي وذني به وعيد، قالها حزامي وسيفي ذخاير من جدي، حال فني ممدح اللاش لو عنده رصيد، وان مدحنا سجلوها علينا مشهدي، ما مدحت الا اسنافي وسيف من حديد، ذاك عبد الله ونعم الرعى الكف الندي، ابو هادي جاله افداه ناس ما تفيد، والمدايح وسندها ولا تذهب سدي، أبلج أم الروس قوما على الزايد تزيد، والمدايح فيه ترسي ونعم تبتدي، أنت قدل للمدايح وكف ولا القصيد، وأنت ولد الشايب اللي يبطي به نقتدي، شايب إلا ضاع من ضاع له راي سديد، فالمراجل له فعون نبطي به تمتدي، وطايع ربه ومنهاجه النهج الرشيد، والعيال اخوان كلي له بطيب مدي، فالمراجل تفني المال والنعم الرصيد، كل منهم نظرته للمراجل فالجدي، هم حزامك تاج راسك ويا نعم العضيد، ويا حرار من حرار ولا فيها ردي، من بني عمي هل المدح والمجد التليد، يشهد التاريخ والفعل لصوك يشهدي، من رموز ابن القبيلة من الزحت الضديد، يوم راع الخيل دون المجاهيم حدي، يوم عاد القل والعسر والوقت الزهيد، الجريدي للمطاليق بيته مقصدي، المزبن بالخطا والمطوع للعنيد، والمروض للصعب والضايع يهتدي، المزبن بالخطأ والمطوع على العنيد، والمروض للصعب والمضيع يهتدي، الجريدي مزبن الخوف مفرص الحديد، ملتجى اللي جاه والخوف يحداهم حدي، عند ذوده ما معه غير كوفية لبيد، اعتزال الزبن والروح قدمها فدي، في مخاليص الجماعة علي الله شهيد، قدم عشي والمهدد ولا راحت سدي، غير تبقى له رصيد حفيد من حفيد، الرصيد اللي مع الوقت ما هو بغدي، والسلام اختام والشعر ما ودي يزيد، غير انت يا غير يا عبد الله المدح في كلام جديد. نواد بشاير ولده هادي بن حماد هفا السمينة، لا لفه اللي من لو عاد ناير يبهجه في مقصده لو كان يدينا. I'm
سمينا لا لفه اللي منه لو عاتنا يريا بهجة في مقصده لو كان دينا مرحبا والكيف من هلا دعاير أشقر من سوق صنع من تقين وازرق ينرج على جمر سعاير صنفه الكمبود والجوي قرين شط ربعير على هني جاير به يهب بريح ما هم احتفين سلم ربع محزمة للعز داير من عصور الجد الأول وارثين مرد جمع على الضمي سفاير ما
قرنان.